السلام عليكم الاخوان، بونسوار توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك جينا كما صارت العاده باش تشوفوا الكينتي تاع غدا ميركودي لو 28 افريل 2021. غيكون في 12 قل قسماين ريونيون ان كورس 1 2850 متر 85,000 ديال الاورو. دونك كروسه واحد الطيران اللي هو سميتو مور دو بريطان. دونك واحد الطيران مختلف شويه بحال نقولوا عربيه. دونك قبل ما نبداو هاد الكينتي ديالنا تاع غدا الاخوان ندويو على ديال اليوم بصحتكم وهانئا لكم. كان 14 نون بارطون بقى الكينتي عريان وسهل باش تخلصوا فيه، وفرحت لبعض الناس اللي صيفطوا ليا لا في ميسنجر ولا في الواتساب تخلصوا وقدروا يتخلصوها في 36 درهم ديال اللعب. دونك كنقول لهم مبروك لكم وهانئا لكم وبصحه وراحه. وبالنسبه للجروب اونلي كينتي فيب راه كان معاهم اليوم في الكلمه وفي الموعد. دونك هذا هو اللعب اللي لعبنا للدراري 14 5 2 3 16 13 7. دونك قطعوها الصباح لحسن الحظ مشى داك 14 نو بارطون طاح لهم هنايا ديزورد نتاع الكينتي وطاح لهم الكوبلي طاح لهم بونيس 4 وكوبلي بونيس 3 وجوج ديال البونيس 3. دونك الله يجعل البركه. واخا الخلاص كما راه شرحت لكم وعاود شرحت لكم راه الخلاص ناقص هاد الايامات على حساب اللعب ما كاينش بزاف. دونك صوريك ما مدخلينش بزاف باش يخرجوا بزاف. هادشي اللي كاين، يعني كتلقى كينتيات اللي هما شويه صعاب وقاصحين وما كيديروش فلوس بزاف، ولكن اش غنديروا هادشي اللي كاين. خصنا هذاك الشويه اللي داروا حتى حنا ناخذوه ونقبوه ونديوه عليهم حسن من والو. هادشي اللي كاين. دونك اون كومونس نوتر كينتي دو دومان اللي عندنا بلغراد avec le numéro 1 c'est Oro Deschenaux. Donc déféré de postérieur, l'entraîneur le maire, le driver Mathieu Abrevard qui prend Onger de 7 ans, premier, troisième, 08e et deuxième 0 في لا ميزيك نتاعو. بالنسبه لي هاد العود كيبقى ما خاسر مع حتى شي عود في هاد الكينتي جاي ديفيري دي بوستيريور خصو يتلعب. غناخدو لكم غدا ك اوتسايدر. Et on continue avec le numéro 2, c'est Capella de Véry. Donc l'entraîneur Toves, le driver Christian Bijon, déféré intérieur كيبقى في ميلا دو نافون 6e في المونطي عنده 7e و 9e في الاتلي. ما خسر ما حتى شي عاود صراحه في الكينتين تاع غدا، مي بور مو انا نقتلو على حساب لونطرينور ديالو و لا ميوزيك نتاعو. Et on continue avec le numéro 3, c'est Philo le Vergni. Donc شي سميات شويه كيكونوا صعاب. Donc l'entraîneur Franck Leblanc, le driver Nevar, mal de 6 ans, déféré des 4, عنده 3e في الكورسه الاخرى نتاعو. Donc distance 0 6e 3e 6e كيبقى خاسر مع 7 ومع 14. بور موا غدا غناخدو لكم كطوكار مالغري هو راه غيمشي فافوري، مي على حساب برونوستيك نتاعي راه طوكار بالنسبه ليا. Et on continue avec le numéro 4, c'est Epson d'Erfer. Donc l'entraîneur Jean-Michel Baudouin, le driver Eric Raffin, déféré des 4, on garde 7 ans, premier, 8e distance في دوك شحال هادي. مورا عاود ما كيخسر الصراحه، جاي غدا باش يطايف على الكورسه نتاعو. دونك غناخذو لكم كفافوري فحال جميع الصحافات. C'est un favori pour moi. Et on continue avec le numéro 5. C'est Général des Parcs. Donc l'entraîneur Prat, le driver Prat. Un de distance 5e 0 mal de 5 ans كيبقى. غدا راه غيعطيوه لكم هما فافوري. بور موا كيبقى خاسر مع 15 ومع 11. دونك انا نحطو ك اتونسيون لو نيميرو 5 اتونسيون، يعني ما عجبنيش عاود لعب وعاد ندير باز ونلوح عليه 12 درهم. Et on continue avec le numéro 6, c'est Crack Money. Donc l'entraîneur Terry, le driver
تيري هذا كريستيان تيري والاخر بيير تيري. ديفيري دي بوستيريور عنده ساتيام 000 سيزيام ديستونسي بروميي في لا ميوزيك نتاعو. دونك بالنسبه لي هاد السيس كيبقى الويت حسن منه لانه غالبو، والويت براسو غدا راه خاسر مع شي خويول ملي غنوصلو ليه غنتم الذكر ديالهم. دونك انا نقتلو. Le numéro 6 c'est mort et on continue avec le numéro 7 c'est forêt mésilloise. Donc à 7 l'entraîneur Beloche, le driver Guillermini, mal de 6 ans. غدا راه كاين بروميي بوطو بعدا و دوزيام بوطو، حنا باقيين دابا في بروميي بوطو صحاب 2850 ومن 9 الفوق 2875. بالنسبه لفوري ميزيلواز هذا رقم 7 عنده تروازيام دوزيام كاتريام بروميي دوزيام تروازيام، كيبقى خاسر مع ال14 بوحدو. دونك بور موا غناخدو لكم كا اوتسايدر، سيت ان اوتسايدر بور موا، وهو مالغري داك خسران مع ال14 راه ديجا تا هو ربح ال14 وربح ال3 وربح ال16. دونك عاود مزيان. Et on continue avec le numéro 8, c'est Braco. Donc l'entraîneur Dabois, Mathieu Dabois, le driver Alain Dabois. Donc déféré des 4, Ongar de 10 ans, 6e distancé 0, 6e et 7e في لا ميوزيك نتاعو. كيبقى خاسر مع 16 اللي هو بيلويس مابون و 7 اللي هو فوري ميزيلواز. دونك بالنسبه لي هاد الويت سي مور غدا. Et on continue avec le numéro 9, c'est Bad Jolry. Donc l'entraîneur Provost, le driver Traverse, déféré des 4, Ongar de 10 ans, un de 6e distancé 6e 7e في المونتي، 2e 9e 8e في لا ميوزيك نتاعو. دونك صاحب دعوت هو ديغانا ويضاح 10 كيربحو اوتوماتيكمون غنقتل الناف. Et on continue avec le numéro 10, c'est Degana Widah. Donc عاود دير المسافات طويلة 3000 متر الفوق. غدا 2850 هو مروندي يعني 2875 غيدير. ديفيري دي انتيريور اونغر دو 8 3 9 0 2 0 اي 8 في لا ميوزيك نتاعو. دونك كيبقى هو خير من 9 ضارب 9 اللي هو نفس لونطرينور ديالو وضارب 16 بيلويل سمابون. بور موا غدا 10 غناخدو لكم كا توكار، سي ان توكار بور موا. Et on continue avec le numéro 11, c'est Golden Bridge. L'entraîneur Philippe Ayar صراحة واحد لونطرينور مزيان معلم واعر. Le driver David Thomas, déféré des 4, mal de 5 ans, 8e distancé premier, رابح 5 وخاسر مع 7. دونك كيبقى من لا لين ديال 7 خصنا ندخلو نزيدو نتاكدو منه ونشوفو. هنا 2850 في الفانسن ديبارتون ماجير، 13 بارتون 2700 ديستانسا، هنا كذلك ديستانسا. هنا 2925 جا 120,000 الأورو في كانسير مير. هنا فين خسر مع عفوا ماشي السات، هذا فور يو ميوزيك فور يو ام مادريك ال14. دونك ضربو ال14 ضربو هو وضرب حتى السات. صراحة بالنسبة لي هاد ال11 ما غاديش نجيو نتخلى عليه وغادي ناخدو لكم في اتونسيون. انا كنت قاتلو حسبني خاسر مع الساد، دابا عاود تاكدت لقيتو خاسر مع ال14. دونك كاع اللي من لا لين ال14 راه مزيان بور موا غناخدو في اتونسيون، يعني ما تعول عليه ما والو ولكن ما تقتلوش في خطره. Et on continue avec le numéro 12, c'est Bachar. Donc هاد باشار صراحة ما عرفتش باقيين كيجيبوه لهنا. لونترينور نويل، لو درايفر رواك بالغور، ديفيري دي 4 مال دو 10 ans، عنده 0 في لا ميوزيك نتاعو. دونك بور موا هاد العود كان مزيان وكان بطال وكان هادي، مي حاليا نقتلو انا. Donc c'est mort pour moi. Et on continue avec le numéro 13, c'est Fin Quick. Donc l'entraîneur espère le même entraîneur, le même driver. Il n'est pas déféré des 4, mal de 6 ans. Distance 0, 9e في المونتي، 5e في المونتي، 4e premier. Donc pour moi صراحة هاد 13 هذا
كيبقى ضارب الكاطورز في واحد الكورسة. هيا غنمشيو ليها دابا. نيت هي هادي فوريو ام في 2850 متر. غدا كاينه الروندمون دونك حذاري منو، وغناخدو لكم كطوكار. Donc le numéro 13 c'est un tocard pour moi. Et on continue avec le numéro 14, c'est Forio Madric, donc la famille Madric, l'entraîneur Bijan, le driver Robin, 5e, 7e, la musique Ntao, 2e et 7e, elle n'est pas déférée, mais كيبقى رابح السبعة تا هو رابحو، ورابح الطروا تا هو معاه. pour moi demain le numéro 14 c'est un favori, donc c'est un favori pour moi. Et on continue avec le numéro 15, c'est décoloration. Donc l'entraîneur Jean-Michel Baudouin, le driver Tony Lebeller. Donc premier, 6e distancé, premier, 3e, premier في la musique نتاعو. دونك هاد الكنز كيبقى ضارب 5 غالب الخمسة. بور موا غدا غناخدو لكم كفافوري يتلعب. كنظن بان غدا الكورس عاوتاني ما كاينش يخلص نيت، هادشي اللي بان ليا حاليا. Donc le numéro 15 c'est un favori pour moi. Et on continue terminer notre quintet avec le numéro 16, c'est Belouis Mabon. هاد العود راه معروف بزاف، فيميلا دو 10 ans كتبقى و مرونديا. دونك عندها 7e 6e في المونتي، 6e في لاطلي، 5e 4e بريمي في المونتي. دونك بالنسبه لي هاد الساس كيبقى غالبو 7 وغالبو 10. دونك بور موا غدا سي مور. كنكونو سالينا الكينتي ديالنا وختمناها الاخوان. كنتمنى كلشي يقدر يتخلص معايا غدا. دونك بون شونس ا توس اي ميرسي. وكنعاود نقولها كدا بالنسبه للناس ديال البارح قالوا لي عاودوا الفيديو مره وجوج وثلاثه وقدروا يتخلصوا. يعني بنادم اللي كيسمع على الاقل الفيديو كله حط حداه ورقه والسيلو ويقيد لي نوت، ضروري يجيب شي بونيس، يجيب شي حاجه ديالو. راه حنا كنبينوا شويه اللعب، هادشي اللي كاين. وانا كنعاون هنا في هاد اليوتيوب وصافي. ما يمكنش جروب ديالي كنعطيه 8 7 د العودان ونجي انت نحط لك في اليوتيوب 8 7 د العودان. يعني ما غيبقاش عندي جروب ديال الواتساب اللي انا كنتخلص عليه. هادشي اللي كاين، ماشي زعما ما كنحطو بزاف النوامر ولا شي حاجه. حنا كنشرحوا الكورسه، كنبينوا لكم عاود بعاود، كنوريكم هذا خاسر مع هذا. بنادم خصو عاوتاني يخدم شويه دماغو، يحل دماغو، يقدر يتخلص. ويقدر كاع شي عاود نكون انا قاتلو يكون عندك حتى وتمشي تخلص به. يعني الا قتلت شي عاود راه ما كنلعبوش، قليل من غير الا عاودت الكورسه كنعاودها 2 3 4 5 د المرات عاد كنقدر نطيح في لاريفي اللي غتكون لا غدا. هذيك الساعه الا جبدتو راه كنلعبو، الا خصو يكون طوكار غالبا. هادشي اللي كاين الاخوان. دونك كان معكم جروب اونلي كينتي اللي كيحط لكم كينتي من بعد كينتي يوميا. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، راهم ناقصين وطايحين في رمضان. مالغري راه الفيديو ديالنا ما طاحش على 2000 وشي حاجه، ولكن لي لايك طايحين. يعني بنادم واش ما عجبوش الفيديو، واش ما عجبوش السماره اللي كنضربو، واش بزاف د الحوايج. انا هي كنشوف وكنميز وصافي. دوك لي لايك كما قلت لكم راه كنتخلصوا عليهم ما والو، بوغ لونكوراجمون صافي. دونك بون شونس ا توس اي ميرسي. الله يعاونكم الاخوان.